القارئ، لأنه موضوع القفلة هو بحد ذاته هذا فن مستقل. مثال القفلة هذا وين؟ هذا أقول لك فن عالم. فكل قارئ يقفل بطريقته. لاحظوا هذا علمت من عبد الرزاق، الشيخ عبد الرزاق مقام اسمه الحجاز شيطان. أوه عجيب. يلا شو الحجاز شيطان عجيب شيخ، هذا عطنا مثال. والله هذه جديدة صراحة، في شيطان في المقامات. حصرية هذه. الحجاز شيطان أنطيك أنا. الحجاز شيطان كيف تشوفون نشر مثلا في بعض الدراما واحد يترصد لواحد زين يستخدمونها المخرجين كثير. هذا حجاز. شوف نهايته حزين. حجاز هذا زين. حجاز هذا على قراءة الشيخ سمعنا شيء يعني على الآية ثقيل يعني. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. شوف هذا العرب هي عرب فارسية. نعم. المدرسة العراقية ليش تعتبر أثرى مدرسة في المقامات؟ أثرى مدرسة لأنه المدرسة الوحيدة اللي تجمع بين ثلاث حضارات، العربية والفارسية والتركية. المدرسة الشامية المصرية مثلا هذه تجمع بين العربية والتركية بسبب الجوار. الخليج هو عبارة عن عربية فارسية. المغرب عربية أندلسية. العراق بسبب موقعه الجغرافي الوحيد اللي يجمع ثلاث حضارات، العربية والفارسية والتركية. لذلك شوف بعض المقامات تسمع تقول هذا مقام عراقي، تقول هذا تركي، بعض تقول عربي، بعض تقول. شوف هذه الهلهلات اللي موجودة كونه قريب يعني جغرافيا من إيران، فقراء منطقتهم متأثرين بها. شوف الآن هاي الهلهلة اللي جابها هي هلهلة فارسية. نعم. يسميها البنتاية، هذا يسمونها البنتاية هاي. العراق بس أكثر شيء. لا بس لا هي مميزة، هي تختلف. لو تنزل في الجنوب يختلف. نعم هي هاي. ولو تيجي عندنا في الموصل احنا أقرب إلى المدرسة الشامية بسبب الجوار. نعم. كيف شيخ كيف سمعني. والله صدق الكابتن. الآن خلي يكمل. خلص البتري عندي، زيدني عطني قراءة شيخ. ما يستوي الله يهديك. قول حجاز. شوف الآن أدي لك أداء. أقول لك أنت أعطي مثال. لا خلي هسه مثلا عندك عندنا مقام الدهشت مقام فارسي هو، بس هو عراقي ضمن مقام الأورفة. مقام الأورفة أنت تسمعه جو تركيا. يعني راح أسمعك مقامين عراقيين، واحد بنكهة فارسية واحد بنكهة تركية. اللهم صل على. طبعا هذا ابو عطا، هي من البيات. اعطي الأورفة وديهم على التركي. لا هاي القفلة مال الأرض مميزة. في بعض الجمل يردون بترتيب في انشودة كذا نفس سيقا وإما بيات إما سيقا نفس الطريقة. هو طبعا اللي هو كان شو بحر. هسه هو سألني هنا على مقام اللامي. نعم. هو داخل بهذا الجروب. مطلوب آية باللامي مش والله خطير. والله انك
فاجئتني انت، كلامه صح فيك عماد. لا اسطوره الشيخ عبد الرزاق في المقامات معروف. نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا الله. فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا. هذا شيء من اللام. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. وهو من عند العفو شيخي. تفضل. يقول المقامات هذا النهاوند، العجم، الكرد، هذه مقامات هذا. الكرد يسموه حمار القراء، الكل يقدرون عليه. لكن المبدع هو اللي يمهد بالكرد وبعدين يضرب ضربته مثلا بالبيان. او العكس شيخ، او العكس مثلا. الشيخ نحن شوي جهل لو تسمعنا يعني عشان نعيش الجو. فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون. جميل، هذا أنسب شيء. هذا شوف أنسب شيء. لما يصل إلى قالوا إنك لأنت يوسف يغير على غير مقام. كيف؟ قالوا أئنك لأنت يوسف قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله